وراها هات لي رقم هاتفك. 07 98. 07 98. 98. 23. 23. 54. 54. 54. عيطوا له عليها. وشوية بانتو حبيبي. هذا تاع الباب هذا راني شفته هنا، انا زقعته طول هذا. وال boîte caisse من هنا فتحت شوف، هو فيها شوية تاع فروه هنا، هاي وين انا خزرتها فوقت لها فوقت لها. un quatre un six هذه يا ربي يحفظها ان شاء الله. اتفلى ها هيا امشي شوف امشي اخويا شوف ذرية هي طلعت ترزقوا في الكيمين تاع الناس. اخويا هات لي حجر، هات لي حجر نلوحه. اخويا شوف يرزقوا في الكامل وكان يطيح ذاك واش دلوه. صح ال pare-chocs تاعها ولا معاود؟ ايه افتح لي capot، افتح لي capot. شحال ماشية؟ 200 273. قال لكم موتور مريفيزي ماشية 273 الف. 273 273 2012. مليح مش ماشي بالنسبة ل 2012 مش ماشي. الله يبارك الله. ايه فيها محرك un 6 خيرات اللهم صل. تبيع وتبدل ولا تبيع برك؟ نبيع. قال نبيع فيها سوارد. هاي ربي يحفظكم عيطوا عليها وان شاء الله راكم تلقاوها قزينة ان شاء الله. ربي يحفظكم والسلام عليكم.